تعرف بالقدرة على الفعل، بالاستطاعة على التجاوز. هي توجد بتعدد في الطبيعة كالأسطورة الضائعة، محددة لتميز حليبنا والتي نسميها بالقوة. الحليب لرامي، حليبي قوتي. والآن رامياب القوة بالشوكولا. شوفي هذه ريما، في هولندا تستطيع زوجتك تغيير اسمك ولا تستطيع الاعتراض على ذلك. تخيلوا هذه طبقوها عندنا في الجزائر، تزعف منك مرتك تروح تسميك قرلو. اسمع هذه، اسمع. قال لك واحد السيد دخل ال restaurant، دخل باش يفطر زعما، demanda choix الدجاج الكبده، شغل فش روحو، كلا كلا كلا، كي قريب يكمل جبد قرلو من سروالو ودارو في الطبسي. بعد بدا يعيط زعما يدير لهم في السمير، وشنو هذا العفن وهكا لقيت قرلو، عاوش حبيتو تقتلوني. وهذيك جا مول ال restaurant زعما تيك ما حبش يدير له سمو، قال له شوف سمح لنا حنا اللي غلطنا والفطور تاعك راهو خالص، زعما تيك روح برك واسكت. كي كان خارج من الباب واحد شافو فاق له، شاف له كاع داك الاخر، قال له لا غير عجبتني الفكرة ديالك، ما عندكش قال له واحد اخر تسلفوه لي ندير به؟ قال له لا غير ما عندي، بقات لي دبانه راني مخليها القهوة. les Algériens نستعرف بهم. جدي توحشتك جدي. سمعت فيكم تضحكوا مليح، واش كاين هذا؟ والو جدي، شوف اليوم انا ورامي عندنا بزاف ما قعدناش كيف كيف، رانا قصارين، رانا les amis bien، ما كاش مشاكل بيناتنا الحمد لله. جدو ليك ال morceau، ليك ال dorso، ماشي تقول عندي عامين وانا ندير الحديد، يومين برك ليك كاش طلعت وندير تصويره نرميها في فيسبوك même بلي خشين وش بيك. الله العظيم فلوس دير هذا الباكيطه تاع الفيسبوك فيه واقيلا. شوف ما يغلقش الحال لا خويا، نعطيك نصيحة، اذا حبيت تصويرتك في الفيسبوك اما لازم تاكل بزاف d'abord اللحم وما يشبه، ومن بعد كي تجيب روحك مليح كي دير الحديد يولي كاع muscle هذايا. ومن بعد هذيك ندهنوك بالسيراج ولا بزيت زيتون، دير تصاور في فيسبوك وعلى سعدنا وسوادو نديروا لك حتى j'aime. ها وهاد الباطا وشنو جدو؟ هذه حلقومه حلقومه. ولا تشوف؟ حلقومه جدي تعرف لها جدي. جاب لي ربي فاسدة بصح جدو. من انت يا حبس تاع الصح، وين شفت الحلقومه تفوح؟ وين؟ وري date périmation. la date de périmé، eh ben انت périmé، اي من تحت اقرا، اقرا من تحت. كاين date من الفوق. اي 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 ما كان والو، ما كان والو، دوك راهي périmée، دوك لم دوك périmée. لم femme de ménage ديالك انايا نضل نلم في الغبرة، لم normal. لم اي كول لم périmée. فيسبوك جدي صوروا نديروه في فيسبوك، نديروه تبهدله قدام صحابو. لم حابس ابلع. نقول لك جيبي déjà الكتابات هنا voilà، واليوم c'est ton premier et dernier jour، انت مربيه تاع اطفال انتيا. مدام ريمال واش راكي ترياجي هكذا؟ corriger روحك مادموزيل ريمال. ها كيفاش دوكا انتيا باش ترقدي chouchou تحكي لها حكاية تاع الحرب تخوفي فيها؟ او تتك normal. نقول لك حاجة، déjà عندنا جدو دار صارعنا بالحرب بزاف علينا، حبيتي تزيد تفورماطي chouchou هاكي شوفي ال journée ديالك والله يسهل عليك. في ميزك هكي حابة نحكي لها الحكايات اللي تعلمناهم كي كنا صغار. bien sûr، وعلاش انت ما كانوش يحكوا لك هذوك الحكايات باش ترقدي؟ انا حكاوهم لي وحكاوهم لنا كامل ورانا لاباس علينا، علاش ما حكيتي لهاش باش ترقد؟ par exemple Blanche-Neige. Blanche-Neige هذيك الطفلة الشابة اللي حبت تقتلها مرت باباها 4 مرات. وعلاش كاين غير هادي؟ ها انا كنت صغيرة نشفى كانوا يضلوا يحكوا لي في حكايات، par exemple الحكاية تاع بينوكيو. بينوكيو هذاك الكذاب اللي رماوه في البحر وكلاتو la baleine مسكين. مسكين. Petit Chaperon Rouge كنت نموت عليها، علاش ما حكيتيها لهاش؟ الحكاية تاع الديب اللي كلاها. هيا دوكا خيرو chouchou، يا تخرج criminelle يا تولي تحب التاريخ. هاكي شوفي هاكي، واحكي لها كاع الحكاية تاع الحرب العالمية الاولى والثانية. ها تدنا الحرب البارده تاع جدو، احكي لها ياك. Criminel. جدو شعل تعيش جدو. يا وهذيك اللي طفوا الضو عندها يومين من اللي جازت، تقعد يومين مطفي الضو ساعة واحدة جدي. تعيي جيت انت vacances قعدت سكنت عندنا. تعيي ريما راني ميته بالفرحه. يا عمري اختي لقيتي لي خطبك، الحمد لله يا ربي، الحمد لله ما فيك غير الخير يا ربي، الحمد لله. هذا واش كاين في راسك غير الزواج؟ علاش كي رفدتني فوق ظهرك ريما؟ حباك tu me blesses كي تقولي لي هكا. لا لا عمري، لا لا اختي لا. ونقول لك حاجة، هاد الفيلا كاع نسالو فيها. الحمد لله. وشنو احكي لي. درت واحد l'affaire في ال supermarché. شوفي شريت 4 rouleaux تاع papier وعطاوني 7. شوفي انا صح في الفرنسي شوية بصح في الحسابات quand même 4 rouleaux ما عندهم حتى ماركة، تقول خدموهم في الدار. جداد ريما جداد. صح يا عمري. كيفاش درتي l'affaire ب 4 rouleaux؟ وهذا وشنو؟ هذا اللي roulé فوقه. انا شريت هذاك ال papier المدوبلي. انا واش ندير دوك؟ نفتح هذيك الورقة وبها نخدم rouleau واحد اخر وهكذا نربح 7. غبية حتى غمتني بالغباء. ابداي العام الجاي باش تكملي. بولولو بولولو داك تسمع فينا ارواح. ريمان مقبول انتي تعيطي له بصح ما يحبش يجي. يا اخي خواف يا اخي، الدار تلعبها في lycée في باطل. يا ربي باش قلت لكم اسكتوا، ها باش تفهموا اسكتوا، دوك لازم نعاودوا كلش من الاول. ذكرى انا ماشي خواف هكذا، وانت يا ريمان هذه العفسة تاع بولولو راحت في les années 80. حسيتو قريب جا، لو كان concentré تو غير شوية كان جا. Déjà نقول لكم حاجة، خلينا منه، ما حبش يجي خلينا منه، عيطوا له واحد اخر اللي من نعيطوا. دليده. هاي دليده. ريمان لو كان نعيطوا الشاب مامي ماشي خير. يا اخي حابس يا اخي، شاب مامي ميت ماشي ميت، راك حاب تقتلو هو حي. Au moins تفكروه مسكين، على بالك باللي من الكليب هذاك تاع الزرق سعاني ما زادش بان. باش تفهموا ها، باش ما تعذروش، اسكتوا ما تعذروش. نقول لكم حاجة déjà انا اللي ن décider وانا نعيط اللي من نحب، وراح نعيط لمايكل جاكسون. ها هاي اسكتوا و concentrez. مايكل جاكسون هل انت في الاستماع؟ ما يفهمش العربية ريمال. ايه صح. Hi, I am Rimal from Algeria and nice to meet you. Yes, okay. And you are we نحن no waiting. If you are listening, you come with us. ريمال بالعقل على عقد الناس. يا كنت تحسوا. شغل راني نسمع واحد وجاي. مايكل جاكسون. تخافوش كاع انا خايفين. La famille saison 2 PC 26 première. درناها. ايا bisous bisous. صح حبيبتي. بينوكيو هذاك الكذاب اللي غرق ارماوه في الماء و غرق ارماوه في الماء. Petit chaperon rouge، علاش ما حكيتيها لهاش؟ Petit chaperon rouge هذاك معليش c'est pas méchant, ça va venir. Petit chaperon rouge حكاية هايلة، علاش ما حكيتيها لهاش؟ واه petit chaperon rouge تانيت جدها transforma روحو جدتها باش ياكلها. نحيوها لي الاخرى. ديب نصور معاك، خلي فيديو tourner. هاي tourne شو صور معايا 12 12 prises 12. تعرف بالقدرة على الفعل، بالاستطاعة على التجاوز. هي توجد بتعدد في الطبيعة كالأسطورة الضائعة، محددة لتميز حليبنا والتي نسميها بالقوة. الحليب لرامي، حليبي قوتي. والآن رامي ياب القوة بالشوكولا.